هذا الفيديو مثل العادة لجماعة أستراليا. يا جماعة، وزير الخزانة المالية عم بيقول إنه إذا البترول ضل عم يطلع بهذا الشكل رح يروح لمدة 3 سنين، وبالفعل هون العالم ما عاد عبت زيادة مثل قبل، وهذا الشيء بيأثر إنه يرتفعوا الأسعار كلها ابتداء من الأكل لغير شغلات. وعم بيطلب من العالم انه توفروا مصاريف، انه كيف بدنا نوفر مصاريف؟ نقعد بلا اكل وشرب؟ يعني مثلا العالم لا بدها تركب سيارات ولا بدها تاكل وتشرب ولا بدها تبعت اولادها على المدارس، واذا عندها مواعيد هون بلا سياره مستحيل بهالبلاد. انه شو وبيكملها رئيس الحكومة الأسترالية وبيقول انه لازم يا أستراليين تكونوا شعب جيدين وتتعاملوا بأسلوب حلو ورايق بالكازيات، مشان اللي عم بيصير هلا رح فرجيكم اياه بالصورة. شوفوا مثل ما شفتوا هون بالصورة. فأنتوا اكتبوا لنا تعليقاتكم، يا ترى لوين بدنا نروح؟ يعني معقولة 3 سنين؟ يعني هن هلا رفعوا رجعوا الفايدة تبع البيوت وما بيوت وهيك شيء، هاي تاني مرة عم ترتفع، فالله يستر. هلا نحن صحيح ما عنا صواريخ وما عنا شيء، بس رح نموت شكلنا من الجوع. بحبكم كتير، bye.